الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله فيك. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم. الله سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء ما شاء الله. مفتي سعيد. يا سبحان الله. اللهم يا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله. ما شاء الله. وكفى بالله ما كان محمد أبا
الله ما شاء الله بارك الله في زوجك. ولكن رسول الله ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم سبحان الله ما شاء الله وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد وزد. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. ما كان محمد أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء ما الله. شاء الله والله أحسنت يا شيخ. ما شاء الله بارك الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا أيها الذين
ما شاء الله. اللهم زد فزد. آمين آمين آمين. أحسنت. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما الله أكبر الله. أحسنت. الله. سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله.
سبحان الله ما شاء الله لا قوة ما شاء الله بارك الله فيك وداعيا إلى الله وسراجا منيرا سبحان الله وبشر سبحان الله ما شاء الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا الله أكبر وبشر وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا سبحان الله ما شاء الله وبشر